شباب، في عندي قاعدة. القاعدة دي الفكرة بتاعتها ازاي ان انا اقول الحاجة دي بتاعت فلان. خلاص كده. ازاي انا اقول لك مثلا الموبايل ده بتاع احمد؟ ازاي اقول لك ان ده مثلا دي حديقة البيت؟ ازاي اقول لك مثلا القاهرة مثلا عاصمة مصر؟ القصة دي القاعدة دي اسمها الجنتيف. خلاص، سيبك من اسم القاعدة زي ما احنا متعودين. الفكره بقى بتاعت القاعده دي بتقول لك ايه؟ بتقول لك ان انا لو هخلي يعني الحاجه دي بيملكها شخص. خلاص كده. الحاجه دي بيملكها شخص. يعني انا مثلا عايز اقول لك دلوقتي الموبايل ده بتاع احمد. خلاص، او ده موبايل احمد. خلاص كده. يعني عايز اقول لك الموبايل ده بتاع احمد، او ده موبايل احمد. فقال لك نعمل ايه؟ قال لك كل اللي انت بتعمله ان انت بتروح للاسم او الشخص المالك. الشخص المالك. خلاص. بتعمل ايه؟ بتحط اخره اس. خلاص كده. وبعده بتحط الشيء المملوك. يعني انا دلوقتي عايز اقول لك ده موبايل احمد. خلاص، ده موبايل احمد. يبقى هقول لك ايه؟ هقول لك das ist احمد's هندي. خلاص. das ist احمد's هندي. يبقى ده موبايل احمد. خلاص. تمام كده. طيب انا عايز اقول لك الموبايل ده بتاع احمد. الموبايل ده بتاع احمد. هقول لك ده سيست هندي فون احمد. خلاص كده. ده سيست هندي فون احمد. والاثنين نفس الايه، نفس الفكره. انت عايز تقول بالطريقه دي قول بالطريقه دي، عايز تقول بالطريقه دي بالطريقه دي، ومفيش حاجه تربطك. يعني عايز تقول هنا قول هنا، عايز تقول هنا قول هنا. طيب الحاجه التانيه، لو الشخص المالك، الشخص المالك ده اخره حرف الاس، او الاس تست، او التست، او الاكس، اللي هو صوت الاس. خلاص كده. لو الشخص المالك ده اخر حرف فيه صوت اس، او اس تست، او تست، او مين، او اكس. قال لك هنا احنا مش هنضيف اس لان هو اصلا في صوت الاس في الاخر. فقال لك بص، انت بتيجي تحط لي ايه؟ تحط لي بس ابوستروف. يعني ايه بتحط لي ابوستروف هنا؟ بس ايه؟ في اخر الاسم. فاحنا كده بنعرف ايه؟ ان ده الشخص المالك وده المملوك. خلاص كده. فانا عايز اقول لك دلوقتي ابو توماس، ابو توماس. فاقول لك ايه؟ توماس فاتا، توماس فاتا. هنا هنا ما ينفعش احط اس تانية. خلاص. وممكن في حاجة بس هنا، ممكن اقول داس ايست. هنا ممكن احط داس ايست. خلاص كده. داس ايست توماس فاتا. طب هنا ماكس هوند. ماكس هوند. هنا ايه اللي حصل؟ انا بقول لك الكلب ده بتاع ماكس. كلب ماكس. خلاص. ايه اللي حصل هنا؟ ما ينفعش ان انا احط اس. امال قال لك نعمل ايه؟ نحط هنا ابوستروف اس. فالابوستروف دي احنا لما بنشوفها بنفهم ايه؟ ان دي قاعده الجنتيف. سيبك من كلمه قاعده الجنتيف دي، بنعرف ان ده ايه؟ ان الكلب ده بتاع ماكس. ان ماكس المالك والهوند اللي هو مين؟ المملوك. هنا هاوس جاتن، هاوس جاتن. خلاص كده. الحديقة دي بتاعة البيت ده. الحديقة دي بتاعة البيت ده. فهنا ايه اللي حصل؟ هنا ايه اللي حصل؟ ضفنا ايه؟ حطينا ابوستروف. ما ينفعش نحط اس طبعا، هيبقى في صوتين اس، فلا مش هينفع. فاحنا هنا بنحط ايه؟ ابوستروف وخلاص. طيب لو انا برضو ايه يعني عايز اقول القاهرة مثلا عاصمة مصر. القاهرة عاصمة مصر. طيب هنا قال لك انت بتحط الحاجة الصغيرة الاول. يعني هنا مين اللي اصغر؟ كايرو ولا العرب. ايجيبتون؟ خلاص. المفروض آه، كايرو هي الصغيرة. فانا دلوقتي هقول لك ايه؟ هقول لك كايرو ist die Hauptstadt von Ägypten. خلاص. هنا القاهرة عاصمة مصر. فانت كل اللي انت هتعمله هتحط ايه؟ كايرو ايه في الاول، وتحط هنا كلمة فون بتربط لي بين ده وبين ده. خلاص. طيب هنا عايز اقول لك دي تشير تمام. فون دي افون است براون. باب الشقة بني. مين اللي اصغر عندي هنا؟ مين الصغير عندي هنا؟ دي تشير. طيب الباب. بالنسبة لفونونج، دي رقم اتنين. فقال لك انت تجيب الحاجة الصغيرة الاول، وبعدين ايه؟ الحاجة الكبيرة. انا شارح لك الموضوع هنا بالعربي. بقول لك ايه؟ بقول لك الكلمات اللي بتنتهي بحرف الاس والاس تست والتست والاكس بنحط في نهايتها ايه؟ ابوستروف للدلاله على الملكيه. غير كده بنحط ايه؟ حرف الاس بس. خد بالك ان الكلام ده بيحصل مع الاسم العاقل فقط. مع الاسم العاقل فقط. طيب غير كده بنحط مين؟ بنحط فون. خلاص كده.